راويكم خدماتنا. هذا هو فندقنا في اصفهان. راح نفتح الباب، راح نشوفكم خدماتنا اللي بالفندق. هاي هي تشاهدون الان، هذا الجاكوزي وهاي التواليت وهذه الغربية. هاي بالنسبة للمرافق، هذا الكنتور حتى خاصة بيه تشاهدونه، وهذا الشاي غلاية. شوفوا هذا بنادقنا 3 نجوم بس درجة أولى ممتازة. هذا هو بالنسبة للفندق. الآن راح نشاهد المكان وين يقع الفندق. الآن راح نشاهد أين يقع الفندق، أين يقع. الآن نشاهد الفندق وين يقع. راح نفتح الباب. وين يقع الفندق؟ يقع على جسر سيسبول. الآن شاهدون الحركة والناس. فندقنا يقع نصف دقيقة، أقل من نصف دقيقة. الآن العالم موجودة على مشارف أصفهان. هذا هو فندقنا الجميل. شكرا لكم.